فرح لسه ما نمتي؟ عم تبكي؟ فرح شو بكي؟ شو صاير معك؟ أمانة شو بك؟ حاج تبكي، الله يوفقك، احكي لي شو صاير معك. لكن انت من الظهر مانك على بعضك، وانا ما حبيت اضغط عليكي، بس صدقيني اللي بيوجعك بيوجعني. وقت بشوفك زعلانة قلبي من جوا بيغص عليكي. طيب فضفضي، احكي لي شوفي. اوعك ثم اوعك بس اجت فرح انك تضايقيها بشي كلمة او تستلميها كعوايدك. ليش خير؟ شوفي شو صاير. ما بعرف بس امبارح. مرحبا. اهلين، شو كيفك؟ أنا امبارح ما قدرت أحكي لك شو صاير معي، بس هلأ قررت أحكي لكم وآخذ رأيكم. ليكي أنا امبارح حاولت إنه ما كتير أضغط عليكي، بس صدقيني كل نهار وأنتي شغلتي لي بالي وقلبي معك. أحكي أحكي ولا تخلي شي بقلبك، أحكي. بتعرفوا وائل اللي أنا كنت حبه، كنا على علاقة ببعض. بتعرفوا إنه نحن قلنا فترة تاركين، وعانيتي وزرفت الدموع الغزيرة وقطعتي قلبنا والله، وحسيت حالي كأني قاعدة بعزاء. فروحة إنه شو صاير يعني؟ خطب أو تزوج مثلا؟ لا، رجع حكاني كان عم يبكي مثل الأولاد الصغار. شو؟ شو شو؟ إيه لا تصدقي، دموع التماسيح هدول. جوان ما تخلينا نفهم بقى. فرح حاول يرجع لك وعم يبكي؟ ولك لا تصدقيه، كذاب اهتر هاد يلي راح ما عاد بيرجع. ماشي، بعدين تاني مرة بتشلحي سكربينتك وهيك بنص خلقته على نص بوزه، خلي الدم ينفر من تمه نفر. جوان يا لطيف شو انك قاسية؟ مو قسوة، عم علمها تكون قد حالها. بس عم بتقلك عم يحاول يرجع لها، عم بتقلك ندمان، يعني بحبها بده اياها. ولك حاج تبكي، حاجة تعصوري حالك، هاد ما بيستاهل تبكي عليه ربع دمعة. لو بحبك ما تركك. لا جوا عادي، كتير ناس ممكن يتركوا بعض وبعدين يكتشفوا انهم غلطوا غلطة عمرهم. بالله لشو لا يغلطوا من الاساس؟ ليش؟ لك انا بكره الغلط بكل اشكاله. حبيبتي نحن بشر، يعني من لحم ودم وما حدا فينا معصوم عن الغلط، وكتير عالم ممكن تاخذ قرار بوقت عصيب وبعدين يندموا. شو يعني هلا عم تشجعيها انها ترجع له؟ لا انها بتحبه. لك يضرب هيك حب شو بزل، يوم بحبك وعشرة نلعي. لك بس بكفي، رحموني. حقك علينا، أنا آسفة فروحة، أمانة لا تزعلي. آسفين فروحة. لك يا ريته ما رجع لي، كان أريح لي. معك حق، يلعنه ويلعن رجعته. لك جوا شو بك لا تجننيني، حاج تحكي عليه، عم قلك المخلوقة بتحبه. لكن المشكلة لما بلشت أتعود على غيابه بحياتي قام رجع طلع لي. العمى والله مشكلة، تغيرت إعداداتك كلها هلا ما؟ ليكي فرح، أنا محلك بسأل قلبي. إيه، وإذا قلبك قال لك إيه شو بتعملي؟ بتكوني جدبة أنت وقلبك، سمعتي؟ إذا قلبي قال لي إيه برجع له، وبقول له قديش أنا كنت متضايقة على غيابه، وبقول له قديش أنا أساساً كنت عم بستناه، وبخبره قديش بحبه، بقول له أهلا وسهلا فيك، نورت بيتك ومطرحك، وبكفي مشوار العمر معه. أشوف فيلم هندي ولا تركي هاد؟ لكي فرح خانم تصطفلي، بدك ترجعي له ارجعي له، بس مرة تانية إذا تركك يا ريت ما تقعدي وتعري مثل الضبعة. فرح خلص نسيها لهالبومة، ركزي معي. ليكي هو عن جد بيحبك، وإذا من كل قلبه ندمان سامحي، ارجعي له، قولي له إنه اعتذاره مقبول.